السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو اليوم راح يكون شرح على لا ترانسميسيون دي كاركتير، يعني شابيتر تبع لا جينيتيك. قبل ما نبدا نتمنى تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد القناة. وهيا نبداو. اول حاجه عنوان الشابيتر هو لا ترانسميسيون دي كاركتير جينيتيك شي لي زوكاريوت. اول حاجه لازم نعرفوها هي كاركتير. الصفه هي tout on observe de l'œil comme la taille, la couleur de peau, la couleur des yeux comme ça. هو كل ما يرى بالعين المجرده كالحجم تاع الجسم ولا لون الجلد ولا لون العين الى اخره. la gène est partie d'un chromosome, formate une unité d'information génétique. Cette gène détermine le caractère. هو جزء من هذا الجين، هي جزء من الكروموزوم يشكلنا وحدة المعلومة الجينية بشكل يعني معلومة جينية. هو هذا الجين هي اللي تحدد لنا الكاركتير، سما الجين هي اللي déterminer le caractère. Le génome est l'ensemble des gènes portés par les chromosomes. هو جينوم هو مجموعة من الجينات المحمولة على الكروموزوم. سما لي جين هي يعني مفرد، المجموع نتاعها هو جينوم. الجينوم هذا وين يكون porté par le chromosome، سما يتحمل على الكروموزوم. Un carte génétique donne la localisation sur le chromosome de différents gènes connus d'une espèce. واش هي هاد لي كارت جينيتيك هي اللي تمدلنا موقع مختلف الجينات المعروفة لهذا النوع في الكروموزوم. سما لا كارت جينيتيك هي اللي تمدلنا الموقع نتاع هاد لي جين المعروفة في الكروموزوم. فهمتوا؟ نفوتوا الاليل واش معناها؟ الاليل اللي قريناه يعني في السنوات السابقه ماشي غير في الجينيتيك. هو ان ميم جين peut existe sous différentes formes. يعني نفس هذاك الاليل هو نفس الجين ممكن ان تتواجد في عده اشكال. في نفس قلنا في عده اشكال. هذا الاليل يمكن انه يكون دو اليل اسمها زوج، نقولوا باللي بي اليليزم. إلا كانوا عندنا 3 أليل نقولوا تري أليليزم، وإلا كانوا عندنا بليزيور أليل نقولوا مولتي أليليزم. سما نتوما تحفظوا أليليزم. إلا كانوا 2 تزيدوا بي، إلا كان 3 تزيدوا تري، وإلا كانوا بليزيور سما بزاف تزيدوا ملتي. نفوتوا الابلويد. ابلويد اي ان سول، سما ان سول ان يعني ان وحده هي اللي تمد لنا ان سول كوبي دو كروموزوم. سما هذه ابلويد هي احاديه الصيغه. احاديه الصيغه واش معناتها؟ انه ان سول كوبي ان وحده هي اللي تمد لنا نسخه واحده من الكروموزوم. سما كل ان تمد لنا ان كروموزوم، واحد كروموزوم. ديبلويد هي دو كوبي دو ان تمد لنا دو كوبي دو كروموزوم. سما ثنائيه الصيغه هذه راهي 2 ان تمد لنا 2 كروموزوم، زوج كوبي من الكروموزوم، زوج نسخ من الكروموزوم. اوكي. سما ابلويد و ديبلويد. سما ابلويد وحده ان سول كوبي تمد لنا ان سول كروموزوم. ديبلويد هي ان دو كوبي يمدوا لنا دو كروموزوم. نتمنى تكونوا فهمتوا. نفوتوا الكروموزوم. واش هو الكروموزوم؟ ensemble des éléments ou bien ensemble des informations liées entre eux dans le même molécule. سمعنا molécule وحده يكون فيها un complexe ولا des informations liées entre eux نقولوا باللي راهي في كروموزوم. فهمتوني؟ مجموعه من المعلومات المربوطه ببعضها في جزء واحد، اسمها في نفس الجزيء. اسمها نفس الجزيء هو اللي يحملنا مجموعه من المعلومات اللي تشكلنا الكروموزوم. نروحوا l'hybridisme. Hybridisme واش معناها؟ étude de la distribution des caractères héréditaires exprime dans la phénotype. هو دراسة التوزيع نتاع الصفات الوراثية يعني الظاهرية، سما اللي بينتنا في الفينوتيب ماشي في الجينوتيب. سما الفينوتيب هو النمط الظاهري، أما الجينوتيب هو النمط الجيني. فهمتوا؟ afin de déterminer les lois fondamentales de leur transmission. سما التوزيع تاع الصفات الوراثية اللي عبرنا عليها في النمط الظاهري
باش نحدوا القوانين الاساسيه اللي انتقلت بها هاد لي كاركتير. سما هذا هو الابغيديزم. اوكي، هو التهجين. التهجين واش هو؟ قلنا بلي توزع الصفات الوراثيه هو دراسه. سما توزع هذاك تاع الصفات الوراثيه راح نديروا له حنا دراسه، هذيك الدراسه يسموها التهجين. مونو ابغيديزم هو احادي التهجين. Croissance de deux souches qui différentes par un seul caractère. هي تصالب سلسلتين مختلفتين عن طريق صفة واحدة. سما نقارنوا زوج سلاسل او بيان نشوفوا التهجين تاع زوج سلاسل في صفة واحدة. سما نقولوا لا طاي او بيان فهمتوا، يعني في صفة واحدة un seul caractère. لو lignée pure واش هي السلالة النقية. السلالة النقية واش معناتها؟ souche donne des individus génétiquement identiques. سما السلالة النقية هي عكس الهجينة، تكون بيور، تعطينا سلالة أو أفراد متطابقة وراثيا، متشابهة أو متطابقة وراثيا. لينيي بيور هي لما تكون في لي تي دي، إن شاء الله نزيدو نفصلو فيها في لي تي دي. في لي تي دي راح تهمنا واش معناتها لينيي بيور ولا إبغيديزم. سما كي نقول لك رانا درنا كروازونس ما بين دو سوش، واحد لينيي بيور او بيان وحده ابغيديزم ولا دراسه ابغيديزم، راح يولي لنا انديس باش نقدروا نحلوا. سما راح تركزوا في لينيو بيور واش معناتها. نفوتوا للترميز. هذا الترميز ثاني راح نفصلوا فيه ان شاء الله في لي تي دي. عندنا الجينوتيب و بيان فينوتيب، راح نكون نديروا بار او بيان عارضه ونديروا لاتر ما بيناتهم يكون ماجيسكول. هنا نحيو، انا عمدا قصدت باش ندير هاد البارير لانه لازم نحيوهم باش تعرفوا لا ديفيرونس انتر لو فينوتيب اي لو جينوتيب. الجينوتيب يكونوا زوج حروف يعني دو لاتر، وهذا يكون حرف واحد هو السائد ويكون ما بين عارضتين. اوكي، نفوتوا لا غولاسيون انتر لو جين اي لو كاركتير. انا قبل قلتها ونزيد نعاودها. الغولاسيون ما بين لو جين لو كاركتير، لو جين دوني لو كاركتير. فهمتوا؟ لا جين هي اللي ديتيرمينا لو كاركتير، سما تورينا الكاركتير. اوكي، في نهاية هذا الجزء الأول يا ربي تكونوا فهمتوا ولو جزء قليل. إذا فهمتوا خلوا لي يعني تعليق أسفل الفيديو بليكم فهمتوا. إذا عندكم أي أسئلة أو أي استفسارات أو أي اقتراحات خلوا لي تعليق. إذا عجبكم الفيديو وفهمتوا مليح يعني خلوا لي جيم، وإذا ما كنتوش مشتركين في القناة اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد القناة. وما بقى لي غير نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.